السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيتكم بهاد الجليبيب هادي، بغيت نوريكم القفيطين ديالها. هانتوما كتشوفوا كيفاش داير كله البنات بالراندا. هنا شوفوا الضريس في الثوق كيفاش جا دورة العنق، وهنايا انا هبطت بهاد الضريس هذا والخدمة كتشوفوا الحصيرة والشبكة، ها هي الشبكة، شوفوا كيفاش جات رباطي، شوفوا كلها بهاد الخدمة هذه. كنتمنى انها تعجبكم. وهنا البنات هانتوما هاد الكميم حتى هو شي حاجة اللي غزاله الصراحة البنات، بغيت نشاركها معكم، بغيت نوريكم كيفاش جا الشكل ديالها. شوفوا الخدمة البنات كيفاش جات، نتمنى تعجبكم. وهذه هي الجليبه، شوفوا كيفاش جات الحصيرة ديالها البنات، خدمتها بالحصيره والتحت ديالها درت غير رقيق. شوفوا الخدمة كيفاش جات مطوزه بالرباطي، ها نتوما شوفوا هنا البنات راه درت لها الملاقيه في الوسط ديالها، فيها فتيحات في الجناب. شوف ها هما الكميم ديال الجلابه والقفيطين، كنتمنى يعجبكم. شوف الخدمة ديالها كيفاش جات، بالصحة والراحة لمولاتها الكليانه ديالي. هانتوما هنايا الطريس غير ديال جوج هنايا، هاهو كيفاش كيبان لكم اللون في اللون الكمخه هاد الثوب هذا البنات. كنتمنى انها تعجبكم هاد الخدمة هادي، وتخليو لي الاراء ديالكم، تقولوا لي كيفاش جاتكم الخدمة ديالي. هانتوما خدمة غزاله البنات، وجات هادشي اللي بهادي اللون في اللون جا غزال، كنتمنى تعجبكم. والقفيطين ديالها راني وريتو لكم كيفاش حتى هو كيبان. الا عجبكم القفطان وبغيتو الخدمة ديالو خليو ليا باش في التعاليق باش نحطها لكم. وكلها البنات راها ملاقيه بالراندا كاملة، نتمنى انها تعجبكم. شفتوا الخديمه كيفاش كتبان لكم متقونه. نتوما صافي الفتيحات في الجناب. بغيت نشاركها معكم. والسلام عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله.